بشفاه الابتهاج نبارك اسمك. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محب خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير. اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديارك.
قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضعا. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب وانظر. أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديار خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوان، طوبى للإنسان المتكل عليك. هللويا. رضيت يا رب عن أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه.
ليسكن المجد في أرضنا. الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما. الحق من الأرض أشرق، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. أمين يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي. خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغسين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وإصغي إلى صوت تضرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني. فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك، وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني
وعزيتني أساساته في الجبال المقدسة. يحب الرب أبواب صهيونا أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. أذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني. هوذا القبائل الغريبة وسور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك. صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى لابان. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء. يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم. عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاط تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي. جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك. تقطع الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه. أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده
ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطقوا بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع. كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة. عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي. شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. تزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها. أخبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده. يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم. اسجدوا لله يا جميع ملائكته. سمعت صهيون ففرحت، وتهللت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة، يا محب الرب أبغض الشر. أن الرب يحفظ نفوس أبراره، وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين، وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب، واعترفوا لذكري قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وذراعه القدوس. أعلن الرب خلاصه، وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب، وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب، جميعا خلاص إلى هنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا. رتلوا للرب بالكسارة، بالكسارة وصوت المزمار. بأبواك خافقة وصوت بوق القرن،
هللوا أمام الرب المليء فليعجل البحر وكل ملئه المسكونة وكل الساكنين فيها تصفق جميع الأنهار الجبال تبتهج أمام وجه الرب لأنه أتى ليدين الأرض يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب فليعترفوا لاسمه العظيم لأنه مرهوب وقدوس وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس فإن الرب إلهنا قدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل. اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف ودياره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته إلى جيل فجيل حقه. رحمتان وحكمك أسبحك يا رب
أترنموا لك وتفهموا في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي اغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي، السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاط الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإسم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم ملك صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسان، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة، جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الأباد. صنع ذكرا لجميع عجائبه، رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه بقوة أعماله،
ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مصنوعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأبد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى ويهوي وصاياه جدا، يقوي نسله على جميع الأجيال المستقيمين، يبارك مجد وغنى في بيته، وبره يدوم إلى الأبد، نور أشرق في الظلمة للمستقيمين، رحيم والرب الإله، ورؤوف وبار، صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الظهر، ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر سوء، قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه، فرق وأعطى المساكين، بره دائم إلى ظهر الدهور، يرتفع قرنه بالمجد، الخاطئ يبصر فيغتاظ، ويصر بأسنانه ويزوم، شهوة الخاطئ تبيد. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب، الرب عال على كل الأمم، وفوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحة.
نسأل ونتضرع إليك أيها السيد الله الآب ضابط الكون والابن الوحيد القدوس خالق الكل ومدبرهم والروح القدس المحيي الثالوث المقدس الذي تكسو له كل ركبة ما في السماوات وما في الأرض نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا من أجل السلام العالية وتآلف سائر البيع التي في العالم والأديرة والمجامع المقدسة والسكان فيها والقيام بأحوالها يا الله تحنن على خليقتك ونجها من كل سوء نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من بقدرته دبر حياة الإنسان قبل خلقته وصنع له الموجودات بحكمته وزين السماء بالنجوم والأرض بالنباتات والأشجار والقروم والأودية بالعشب والزهري أنت الآن يا ملكنا اقبلت الباط عبيدك الواقفين بين يديك القائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا الله العظيم القدوس الذي خلق الإنسان على صورته ومثاله وجعل فيه نفسا حيا عاقلة ناطقة ارحم يا رب جبلتك التي خلقتها وتحنن عليها وأرسل علينا رحمتك من علو قدسك ومسكنك المستعين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من خلصت عبدك نوح ونجيته من الطوفان هو وبني ونساءهم وأيضا الحيوانات الطاهرة والغير الطاهرة لأجل تجديد الأرض مرة أخرى نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أيها الباري رازق الكل نجي شعبك من طوفان بحر العالم الزائل وارفع عنهم كل مكروه وكل الحيوانات أيضا وسائر الطيور أعطيها قوتها لأنك تعطي للدواب رزقا ولفراخ الغربان قوتا نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من ضيف عند إبراهيم رئيس الآباء واتك على مائدته وبارك في زرعه أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبة عبيدك وكهنتك الواقفين بين يديك وترأف على العالم وخلص شعبك من كل شدة وحل فيهم وسر بينهم نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا نطلب إليك يا رب لكي تحرسنا من جميع الشرور وترأف على خليقتك وجميع شعبك
لأن أعين الكل تترجاك، وأعطيهم طعامهم في حينه. يا مغذي كل ذي جسد، يا عونا من لا عونا له، يا رجاء من لا رجاء له. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الناظر إلى المتواضعين بعين عنايتك التي لا تغفل، وخلصت يوسف من امرأة سيده، وجعلته ملكا على مصر وأحوالها، وأجزيت عليه أيام الشدة، فأتي إليه إخوته وأبوه يعقوب وسجدوا بين يديه، وأخذوا منه حنطة لقوت بنيهم ومواشيهم. نحن الجميع أيضا نخضع لك برؤوسنا، ونسجد بين يديك، ونشكرك يا خالقنا ورازقنا على هذا الحال وفي كل حال، ومن أجل سائر الأحوال. ونجنا يا الله من كل شدة، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الإله، كلمة الآب الفاعل في الناموس والأنبياء والعهد القديم ومكملهم، خلص شعبك من كل ضيقة ودبر حياتهم كحسب إرادتك الصالحة، وارفع عنا كل القحط والبلية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت طلبك إلي تثبيتي عندما أمطرت السماوات وأنبتت الأرض، وباركت في كيلة الدقيق وقست الزيت في بيت الأرملة. اقبال طلبة شعبك بصلوات قديسيك وأنبيائك الأطهار. نسألك يا رب اسمعنا ورحمنا. يا الله، ترأف على العالم بعين الرحمة والرأفة، وبارك في كل غلاتهم ومخازنهم وفي القليل الذي عندهم، واصعد مياه الأنهار كمقدارها، وهب اعتدالا للأهوياء، ونيل مصر باركوا في هذا العام وكل عام، وفرح وجه الأرض وعلنا نحن البشر. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت توبة أهل نينوى عندما صام الجميع، وقبلت إليك اعترافا للص على الصليب، هكذا نحن جعلنا مستحقين لرضاك وتحننك، لندعوك قائلين اذكرنا يا رب إذا جئنا في ملكوتك، وإقبل توبة عبيدك وصومهم وصلواتهم وقرابينهم
المرفوعة على مذابحك المقدسة بخورا طيبا وارحمهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المدبر القوي المؤدب الشافي طبيب الأرواح والأجساد الذي امتحن عبده أيوب وشفى من بلاياه ورد عليه ما فقد منه أزيد مما كان، ارحم شعبك وخلصه من جميع البلايا والمحن والتجارب والشدائد يا ناصر جميع المتوكلين عليك. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا كلمة الآب الذي عاهد تلاميذه الأطهار وغسل أقدامهم واجعلهم رؤساء المؤمنين ومنارا للدين وأشبع بهم النفوس الجائعة وعلمهم الصلاة قائلين أبانا الذي في السماوات لا تدخلنا التجارب لكن نجينا من الشرير. نسألك يا رب اسمعنا ورحمنا. يا صانع العجائب والمعجزات ومن أشبع الألوف من الخمس خبزات وأقام الأموات وبارك في العرس بقانا الجليل الآن أيها السيد بارك لعبيدك في خبزهم وزيتهم وزرعهم ونخلهم ومتاجرهم وصنائعهم ومباشراتهم. نسألك يا رب اسمعنا ورحمنا. يا رب خلص شعبك وحوط بهم من كل ناحية بإشارة صليبك المحيي وإرفع شأن المسيحيين في المسكونة كلها وحنن عليهم قلوب المتولين عليهم وعطف قلوبهم على إخواتنا المساكين بالإحسان وابعد عنهم كل مكروه. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا رب يا من ترك لنا عهده القدوس جسده ودمه حاضرا عندنا كل يوم على المذبح خبزان وخمرا بحلول روح قدسي وأوصانا قائلا اصنعوا لذكري. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا ارحم شعبك وخليفة رسلك وأعطي بركة لثمرات الأرض وابهق قلب الإنسان بكثرة ثمرات القمح والخمر والزيت. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا.
أيها المولود من الآب الذي تجسد من البكر العذراء البتول مريم في آخر الأيام الذي قال لتلاميذه القديسين امضوا وتلمزوا كل الأمم وعمدوهم وعلموهم جميع ما أوصيتكم به هو ذا أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء العالم كن أيضا مع شعبك الصارخين إليك قائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. غافر الخطايا ومانح العطايا اغفر خطايا شعبك وطهرهم من كل دناس واغسلهم من كل غش وابعد عنهم اليمين الحانسة وكل حسد وكل نميمة وانزع من قلوبهم الفكر الرديء والوسواس وكل الشكوك والكبرياء وكل قساوة وتجبر نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أنت يا سور خلاصنا يا والدة الإله الحصن المنيع الغير الواقع إليك نسأل مشورة المعاندين لنا أبطلين وحزن عبيدك إلى فرح ردي ولمدينة نصوني وعن الملوك